عارف ده ايه بقى؟ اه ده الخرطوش القديم. بص يا باشا اللي وقعت هنا غطست مش فاكر. هتطلع اصلا. ده الخرطوش القديم. اهي. ايوه اهي. هتطلع ده خلاص خلاص كفايه حرام عليك. غير بس كمان شد لسه صحيه. لا يا بنت اللذينة. لا خلاص كده يا باشا تعبت خلاص كده خلاص خلاص روح هات خد يا باشا هات يا معلم. انا بجيب التاني دلوقتي هات. انا خلاص كده فل. ده الخرطوش القديم بقى. اتفضل يا باشا دي الصحن. اه دي الصحن. وعلى شو بس جاب جاب جنحة كسر الجنحة. الله ينور يا ريس. عايز خرطوش اسكندرية. الخرطوش الأولاني ده مستورد زبالة. والله والخرطوش اللي احنا ضربنا بيه ده خرطوش ده عيار كام وده عيار كام؟ الاولاني 34/6 وده 36/5. تمام تمام يا باشا اسكندريه اجدع ناس.